انا جيت. السلام عليكم. طبعا في الخريف، نهاية الخريف لازم نروق الجنينة ونشيل ورق الشجر، ماشي؟ فانا النهارده هخلي الولاد دي يشتركوا معايا في الجريمة دي، الجريمة الصعبة دي. طبعا هم مش عايزين يظهروا في الكام، و حد بيظهر في الكام وهنروق طبعا المكان، وطبعا هوريكم المكان زباله ازاي. هو مش زباله، هو ورق شجر كله يعني. هو المفروض نستنى لما كل اوراق الشجر تقع وبعدين ننظف الجنينه، لان احنا هنستقبل بقى فصل الشتاء اللي هو التلج هينزل. فلما التلج ينزل على ورق الشجر بيبوظ النجيله، الارضيه بتاع النجيله يعني. فلازم نشيل كل ورق الشجر علشان التلج ينزل على النجيله نفسها يعني ويحافظ عليها. بس فهوريكم طبعا المنظر قبل والمنظر بعد. ولادي بيساعدوني الحمد لله يعني في الجريمه. باظت الجو، باظ الوضع يعني، حتى تليفوني كله غرق ميه. مش هينفع طبعا ان احنا نشتغل في المطر، اقدار بقى. احنا كده مضطرين نستنى لما المطر ده يخلص وبعدين هنشتغل. هو خلص تقريبا. هاتوا فاتجي. وطبعا هنستنى المطر يخلص، وبعد ما المطر يخلص استنى يا يوسف، استنى يا عم يوسف، استنى. وطبعا بعد استنى يا مو، بعد ما المطر يخلص، احنا واقفين تحت الشمسيه دلوقتي، وبعد ما المطر يخلص هي بتمطر دلوقتي حاليا، لو شايفين المطر مش هتعرفوا تشوفوا، نقط بسيطه. وبعد ما المطر يخلص نكمل مش عارفه اركز من الولاد، كنت جايباهم يساعدوني يخربوا لي الدنيا يعني بصراحه، معرفش. بس هنشوف المطر هيخلص وان شاء الله هنكمل التنظيف واوريكم الجنينه بعد ما تنضفت هيبقى شكلها ايه. وان شاء الله ينزل التلج ومفيش اوراق شجر تحتيه. استنى يا عم يوسف، انت عمال بتصرخ وانا مش عارفه اعمل حاجه. ان شاء الله يا مونستر. مونستر عندنا لمبه المفروض ان هي بتنور لما حد يعدي من جنبها، ماشي؟ فطول الليل اللمبه دي بتنور لوحدها ومفيش حد بيعدي من جنبها اصلا. فانا قلت احتمال يكون في جايست، فاست دويتد جايست. فيت طبعا المنظر في منتهى البشاعه. طبعا لسه كله ما وقعش من الشجره اهو. طبعا في اوراق واقعه اهي، وطبعا العاب الاولاد والحاجات دي كل حاجه تتلم، لان انا كنت من فتره كبيره مريضه وما كنتش بقدر اعمل حاجه بصراحه يعني، عشان كان عندي اصابه في ايديا، اصابه تمرين. فما كانش فسبت لهم الجنينه بقى يبهدلوا فيها. ودلوقتي لازم نروقها ونشيل كل ورق الاشجار، اوراق الاشجار في كل مكان طبعا. بس كل واحد بينظف جنينته. هنا انت بتنظف جنينتك، جارك بينظف جنينته. الشوارع، الجناين اللي في الشوارع طبعا بتيجي عربيات كبيره وبتنظفها. بنشيل ورق الشجر ازاي؟ بالايد، في حاجه كده زي المكنسه اللي بالايد دي، او في زي منفاخ كده بينفخ الورق كله وبيجمعه في مكان معين. واحنا بالتالي بعد ما الورق كله يتجمع في المكان ده بنلمه وبنحطه في حاجه كده كبيره، وبنروح عند مكان كبير، حاويه كبيره معمول خصيصا للورق ده. فهنشوف دلوقتي. هو مش بعيد المكان يعني، بنعدي يا دوب الشارع من بعد طبعا ما نطلع من البيت وكده، بنعدي الشارع بنحطه في البتاعه دي. وطبعا عربيه من العربيات اللي هي بتاعه بتتمسك بالايد دي، بتاعه الجناين، شبكاره، اسمها شبكاره. وبنحط فيها ورق الشجر يا ماما. فاينخت اسمنت لسه بدري شويه. ما هي بتاعه الفاينخت اسمنت، ممكن يكون جه عندنا واحنا مش واخدين بالنا.
دي شمسية بتاعت هنا خصمان اللي هو سموه عندكم بابا نور. اشتقت بس. ميري كريسماس. ميري كريسماس يا بتاعت كريسماس. ف تفاح على فكرة يا جماعة، تفاح تقريبا باظ يعني لان انا ما خدتش بالي منه. طمطر طمطر ومعانا شمسية استريجنت يوسف، بس معانا شمسية. سبحان الله الدنيا دي كلها كانت اخضر دلوقتي بقت ورق شجر مقطع. لا يلا ندخل بقى طالما هتمطر. مش خسارة مطرت فكده احنا مش هنقدر نعمل حاجة طالما في مطر طبعا، طالما في امطار. لا هي غيمة تقريبا معدية. عنب غيمة يا جماعة معدية، غيمة معدية وهتمشي يعني. بعد ما تمشي هنلم ورق الشجر يعني. ورق شجر في كل مكان، في الشوارع برا في كل حتة يعني. الالعاب لا دي بتمطر بقى. مطر يا جماعه، بحب اقف في المطر انا والله العظيم. مطر جميل، جو ربع. وعلى ترامبولين في ورق شجر كتير. يا خساره بقى لو ما كانتش مطرت كنا طلعنا انا والولاد عملنا جوله فوق الترامبولين. انه الخريف، انه الخريف يا رجاله.